السلام عليكم خويا، كاين دجاج بالفريت؟ عليكم السلام، كاينه ولدي الدجاج بالفريت. صوب لي شي طبسيل ديال الدجاج بالفريت يكون ناضي، وصوب معاه حتى شي طبسيل ديال الحوت. مرحبا ولدي، الدجاج بالفريت والحوت ياك ولدي. انا ولدي هاد الدجاج بالفريت ديالك، الحوت هو كيوجد وانا نجيبو لولدي. شوف وغير قرملو عمي، انا راه كنبغي الحوت مقرمل. صافي ولدي كون هاني، انا نقرملو مزيان. خويا هاد القد ديالك راه كلا لي الحوت كامل. الحمد لله. وعمو هاد القطط عندكم راه غيموتوا بالجوع. ياك ما برزتوك نجي نسبق عليهم. غنخليهم يبانوا لي فيهم الجوع. والله الا عراكت هادشي عندك ناضي. وقول لي يا عمي شحال عندي؟ هي شنو عندك ولدي؟ عندي طبسيل ديال الدجاج بالفريت. طبسيل ديال الدجاج بالفريت ب 14 درهم ولدي. هاك عمو، هي 14 درهم. 14 درهم والحوت ما خلصتنيش في الحوت. الحوت مالي انا كليت شي حوت. او شكون اللي كلا الحوت لما كليتيش انت؟ كلاو القطط ديالك اصاحبي، راه كانوا غيموتوا بالجوع، انا راني غير درت فيهم خير. واش انا قلت لك دير فيهم شي خير؟ دابا انت صاحبي مربي هاد القطط وما تقدش بيهم، راني غير حشمت تما راه نجيب لك جمعية الحقوق ديال الحيوان. حقوق الحيوان؟ انا ولدي نستاهل اللي داير راسي في برهوش. بدا بدا بديتي بديتي راه كلاو القطط ديالك.